ونختم هذه الكلمة بشيء ما من الابتسام. نعم، قيل فيه على أنه من جملة ما قيل، ماشي القائل اللي تهمني، اللي همني فهاد الشيء كله همك وانت فهمتيش عبد العزيز، أنه قيل على إذاعات وتلفزيون حكومية كان في الإمكان أن لا يقال، وإن كان قيل في حقي أنني أنا أحمق. تنظن على أن احنا المغاربة على هذا الحساب كلنا حمق شوية. علاش؟ لأنه باش يجي لبالنا هذه 60 عام أننا غادي نتحرروا من الفرنسيس وإحنا ما عندنا لا جيش لا أمن لا مال لا سلاح، كان لازم الإنسان شوية يكون حمق باش يخمم أنه غادي يخرج الفرنسيس، وخرجنا. وباش يجي لبالنا كذلك على أنه ب 350 ألف واحد وبكتاب الله والعالم في اليد اليسرى وكتاب الله في اليمنى، 350 ألف غادي نخرجوا، غادي نردوا الصحراء ديالنا، خصنا كذلك نكونوا شويه. اذا على ما يظهر ان الحمق نتاعنا احنا المغاربه هو حمق سياسي، حمق. فاذا كانت الحماقه هي هذه الله يزيدنا منها. على كل حال هذه الحماقه جعلتنا نخرجوا الفرنسيس وجعلتنا نسترجعوا الصحراء. ونختار الحال غادي يمكن كذلك جعلنا حتى اللي بغى شويه يتصل علينا نعاودوا نردوه الى طريق الصواب بشيء ما من الوجدانيه.